بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا
قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء
نور ربها ووضع النبيين